السلام عليكم يا أحلى متابعي قناة يونس نفيد على اليوتيوب. نتمنى منكم تكونوا بخير وبألف خير. إلا كنت أول مرة كتفرج في القناة فأكيد ما تنساش تدعمنا بزر اللايك، سبسكرايب، أبوني ولا اشتراك، وما تنساش أهم حاجة تفعيل جرس التنبيهات باش تتوصل دائما وأبدا بالجديد. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتحدثوا على نشوفوا المهمات ديال الفاير باس وغادي نشرحوهم مهمة بمهمة، وكذلك غادي نشوفوا الأشياء الجديدة اللي نزلت في اللعبة اليوم بمناسبة 2020. فصو على بركة الله نبداو بداية بالأشياء الجديدة، ومن ثم نمروا لشرح المهمات ديال الفاير باس. فبالنسبة من بين الأشياء الجديدة اللي كاينة في اللعبة اليوم غد إن شاء الله اللي هي 2020، فكاين تخفيضات في اللفات ديال مهرجان، في حدث مهرجان فري فاير 2020، خصم اليوم كامل على جميع عناصر الرويال، وكذلك كاين نسبة ديال الحظ ديال 100%، وكذلك غادي يكونوا العديد من الأوضاع من بين الأوضاع الخناجر المميتة، الإبادة، ممرجحي الطوب، كذلك ساعة الذروة، الرأس الكبير، صياد الليل، أرض الزومبي، كذلك الرامي الماهر، رش ومرح، القفزة المتفجرة، وكرة الثلج. فتقريبا جميع المودات اللي كانت في اللعبة غادي تكون يوم غادي إن شاء الله. وكذلك كاين عدم تخفيض بالنسبة للرتب، فما غاديش يكون الرقم سالب. فبداية من 6 مساء بتوقيت جرينتش حتى الساعة 9 يوم غد إن شاء الله، اللي هو 1 يناير، فقط اليوم واحد. وكذلك ما تنساوش غدا تسجلوا الدخول ديالكم باش تحصلوا على اللحية اللي رجعت من جديد. فيوم غد إن شاء الله غادي تقوم بتسجيل الدخول ديالك وغادي تحصل على اللحية، فما عليك إلا أنك تقوم بتسجيل الدخول وغادي تحصل عليها. كما غادي نشوفوا فكاين تخفيض كما قلنا على جميع الاشياء اللي كاينه في اللوك رويال. كاين تخفيض بالنسبه للسلاح الام بي 40 اللي نزل اليوم، اللي هو هذا كما كتشوفوا الارنب القاتل، كاين تخفيض ديال 50%. كذلك كاين في الدايموند رويال تخفيض. فبالنسبه لتخفيض دايموند رويال كاين كذلك تخفيض، فانا عندي بطاقات فما غاديش يظهر التخفيض. كاين تخفيض كذلك حتى في اللوك في الدايموند في الجولد رويال. كذلك كاين في الحاضنه، فبالنسبه للحاضنتين كاين تخفيض. كاين تخفيض في الحاضنه ديال الارنب اللي كيوصل حتى ل 50%، وكاين تخفيض بالنسبه لدينو حتى هو اللي كيوصل حتى ل 50%. فكاين العديد من الاشياء. فنشوفوا بدايه ننتقل الان للفاير باس اللي ديال القراصنه، وكذا من ثم نشوفوا اولا الترailer. هذا هو الترailer، نخليكم معاه تشوفوا. فكما شفنا هذا هو الترailer ديال فاير باس التقاء الجبابرة. فكما كنشوفوا هنا في الاعلى كاين واحد الاشاره اللي جديده. فبالنسبه للفاير باس السابق كان صندوق ديال الكنز، في هذا الفاير باس هذا كاين جوائز عديده. فكيفاش غادي يمكن لكم تحصلوا على الجوائز؟ من بين الجوائز كاين هذا الرأس او القناع ديال اللي غادي يحصل عليه جميع اللاعبين. فبالنسبه لهاد الجوائز كيفاش غادي يمكننا نحصلوا عليهم؟ ملي غادي يوصلوا 20 مليون بادج فغادي يمكن نحصلوا على الجائزة. ملي غادي يوصلوا ل 100 مليون، وكذلك ملي غنوصلوا ل 250 مليون، وكذلك ملي غنوصلوا 500 مليون. فملي غادي يوصلوا 500 مليون غادي يمكن نحصلوا على هذا القناع هذا. فحاليا واصلين فقط 2 مليون و553 فاصلة 414 بادج. فملي غادي نوصلوا ل 20 مليون فغادي يمكن نحصلوا على جوائز حتى ل 50 500 مليون. فهاد لي بادج هادو غادي يتحسبوا بالحساب العالمي. فكل ما حصل شي شخص على بادج فغادي يتزاد هنا، وغادي يمكننا نحصلوا في النهاية على هذا الرأس هذا. فهذا مجرد رأس اللي غادي كما كنشوفوا، هذا هو الرأس، هذا هو اللي غادي يمكننا نحصلوا عليه ملي غادي يوصلوا 500 مليون بادج في العالم كامل في لعبة فري فاير. فكما كنشوفوا هذا الفاير باس، فكاين لباس ديال البنت اللي كنشوفوا هو هذا كما كنشوفوا. كذلك كاين هاد الزلاجة، الشكل ديالها رائع رائع جدا. كذلك كاين كما قلنا الزلاجة. كاين المحفظة هذه الليفل 3، هذا ليفل 2، هذه ليفل 1. وكذلك كاين سكين ديال نينجا ديال الولد.
هاد هي الاغراض ديال الفاير باس. فحاليا نمروا المهمات، نشرح المهمات ديال الفاير باس ديال نينجا التقاء الجبابرة. فكما غادي نشوفوا، غادي نشرحوا بداية المهمات اليومية. فبالنسبة للمهمات اليومية، كما كنشوفوا كاين المهمة الأولى هي قم باستعمال واحد ان ساك دو سونج، اللي هو استعمل واحد الميدكيت. بالنسبة للمهمة الثانية هي أنك تلعب مدة 40 دقيقة. المهمة الثالثة هي أنك تلعب مدة 20 دقيقة. المهمة الثالثة هي أنك تقوم بلعب جوج ديال المقابلات في الكلاسيك مود. بالنسبة للمهمة الرابعة هي أنك تلعب في الكلاسمون مود وتحصل على توب 15 دو فوا، يعني جوج مرات تحصل على توب 15 في الرانكد مود. بالنسبة للمهمة قبل الأخيرة هي أنك تقوم بإحداث 400 دمج في الأعداء ديالك في الكلاسيك مود. فنمر الآن المهمات ديال المحترفين. على بركة الله نبداو بالمهمة الأولى. المهمة الأولى اون مود كلاسيك إليميني 15 جوور اون ديستانس دو موان 65 متر. غادي تقوم بقتل 15 شخص في الكلاسيك مود، يكون كيبعد عليك بمسافة 65 متر، يعني المسافة بينك وبينه تكون أقل من 65 متر. بالنسبة للمهمة التالية سو كلاسي دون لو توب 3 11 فوا دون اون توت مود. غادي تقوم بالحصول على المركز الثالث 11 مرة في جميع الأوضاع. بالنسبة للمهمة التالية اون توت مود utiliser لو مور دو غلو. غادي تقوم باستعمال الحائط الثلجي 23 مرة في أي وضع. بالنسبة للمهمة التالية اون مود كلاسيك utiliser une emote 18 fois moins de 5 secondes après avoir tué joueur. غادي تقوم باستعمال رقصة من الرقصات اللي عندك في الكلاسيك مود 18 مرة وخمس ثواني من بعد ما تقتل العدو. يعني غتستخدم الرقصة 18 مرة 5 ثواني من بعد ما تقتل العدو في الكلاسيك مود. بالنسبة للمهمة الموالية فغادي نشرحو بعجالة باش ما يكونش الفيديو طويل. اون مود كلاسيك utiliser des métrailles pour vous tuer et tuer 15 جوع. غادي تقوم في الكلاسيك مود باستخدام الأسلحة الرشاشة اللي هي أسلحة الAR. غادي تقوم بقتل 15 شخص. المهمة الموالية اون مود كلاسمون obtenez لو توب 15 22 فوا. غادي تقوم بالحصول على توب 15 22 مرة في الرانكد مود أو لعبة مصنفة. نمر المهمات الموالية. بالنسبة للمهمة الموالية بارتي يونيك اون توت مود كونسومي ان شامبينيون 5 فوا. في مقابلة واحدة غادي تقوم باستخدام 5 ديال لي شامبينيون في مقابلة واحدة اون توت مود، يعني في جميع الأوضاع استخدم فقط 5 ديال الشامبينيون في مقابلة واحدة. كيميل او مود كلاسيك utiliser une grenade pour supprimer 20 جوع. غادي تقوم باستخدام القنبلة لقتل 20 لاعب في الكلاسيك مود. بالنسبة للمهمة الموالية او مود كلاسمون rejoignez une équipe de 4 et tuez 42 جوع. في الرانكد مود غادي تلعب سكواد او كفريق، غادي تقوم بقتل 42 شخص. بالنسبة للمهمة الموالية غادي تقوم بإحداث 16000 دمج في الأعداء، 16500 دمج في الأعداء ديالك في الكلاسيك مود. بالنسبة للمهمة الموالية أو مود كلاسيك تشوي 20 جوار افيك دي فوسيل دو شاس، اللي هما الأسلحة ديال شوتغان وكذلك سبايس وكذلك الام 187 سلاح جديد، وكذلك سلاح شوتغان الصغير. غادي تقوم باللعب بهاد الأسلحة هادو، تقوم بقتل 20 جوار أو مود كلاسيك باستخدام هاد الأسلحة هادي. فنرجعو نشوفو المهمات الموالية. en mode classique rejoignez le duo et ravivez vos ailes 20 fois. غادي تلعب في الكلاسيك مود، كديو، غادي تقوم بالإنقاذ ديال الصديق ديالك 20 مرة أو الإسعاف ديالو 20 مرة. partie unique en mode classique dans un groupe réanimer quelqu'un en tant que personnage masculin 4 fois. هاد المهمة كتعاود بزاف. بالنسبة لهاد المهمة هادي في الكلاسيك مود غادي تلعب كسكواد، غادي تقوم بالإنقاذ ديال الصديق ديالك 4 ديال المرات في مقابلة واحدة بشخصية ذكر. بالنسبة للمهمة قبل الأخيرة partie unique en mode classique tuer des joueurs dans n'importe quel mode
في مقابلة واحدة غادي تقوم بقتل 10 ديال الأشخاص في الكلاسيك مود، يعني غادي تقوم بحصول على 10 ديال اللي كاين في مقابلة واحدة. بالنسبة للمهمة الأخيرة في مهمات المحترفين، كيميل بويا فوا 15 فوا اون توت مود، غادي تقوم بالحصول على البويا 15 مرة في جميع الأوضاع. نمر الآن للمهمات ديال الفاير باس. بالنسبة للمهمة الأولى، au mode classé utiliser un RA et un flagué 10,000 دمج. في الرانكد مود أو اللعبة المصنفة غادي تقوم بإحداث 10,000 دمج باستخدام أسلحة الAR اللي هما سكار، الأكا، جروزا، الأسلحة اللي كتستخدم الAR. كيميل 40 ساك دو سونج اون توت مود، غادي تقوم باستخدام 40 ميد كيت في جميع الأوضاع فقط، ما عليك إلا أنك تستخدم 40 ميد كيت. كيميل فواياج 2500 متر على دان تريوليان دون نامبورت كيل مود، غادي تقوم بالسفر لمسافة 2500 متر باستخدام زيب لاين أو الحبال، فما عليك إلا أنك تقوم بالذهاب والعودة في الحبال باش تقوم بإنجاز هذه المهمة هذه. بالنسبة للمهمة الموالية أو مود كلاسيك تي ستين جوار دو نامبورت كيل مود، في الكلاسيك مود غادي تقوم بقتل 20 شخص 60 شخص عفوا، في الكلاسيك مود تقوم بقتل 60 شخص. بالنسبة للمهمة التالية أو مود كلاسيك سيرفيي بوندون بلو دو 300 سكوند 17 فوا، في الكلاسيك مود غادي تقوم بالعيش لمدة 300 ثانية 17 مرة، غادي تقوم بالعيش كما قلنا في الكلاسيك مود 300 ثانية 17 مرة. بالنسبة للمهمة الموالية كيميل تي 40 جوار اون طون اون توت مود، غادي تقوم بقتل 40 شخص في أي وضع. نمر المهمات الموالية أو مود كلاسيك بورتي لو غيلي بوش إليميني دي زينمي، غادي تقوم باستخدام العشب أو شخصية ووكونغ أو العشب اللي كينزل في الدروب، وغادي تقوم بقتل 10 ديال الأشخاص في الكلاسيك مود. بالنسبة للمهمة الموالية أو مود كلاسيك jouer en solo dans n'importe quel mode et éliminer 16 joueurs avec un headshot، غادي تلعب كلاسيك مود وغادي تقوم كلاسيك مود وكذلك سولو، وغادي تقوم بقتل 16 شخص بهيد شوت يعني ضربة للرأس. كيميل بيلي نقود داير 25 فوا اون مود كلاسيك، غادي تقوم بجمع اللوت ديال الدروب 25 مرة في الكلاسيك مود، يعني غادي كما نقولوا بالدارجة لوتي 25 دروب في الكلاسيك مود. بالنسبة للمهمة الموالية كيميل جوي لو جو افيك لي ممبر دو كومينيون بور 25 فوا، غادي تلعب 25 مقابلة مع أعضاء ديال الكلان ديالك أو الجيلد ديالك أو الرابطة، يعني 25 مقابلة مع شخص من الرابطة ديالك باش تقوم بإنجاز هذه المهمة هذه. بالنسبة للمهمة الموالية كيميل تورني 25 فوا دون لوك رويال، غادي تقوم بلف العجلة ديال لوك رويال ديال الدايموند رويال أو الويبون رويال أو الجولد رويال 25 مرة باش تقوم بإنجاز هذه المهمة هذه وتحصل على 8 ديال لي بادج. بالنسبة للمهمة الأخيرة في المهمات ديال الفاير باس غادي تحصل على 7 ديال لي بويا، فما عليك إلا أنك تقوم بالحصول على 7 ديال لي بويا باش تقوم بإنجاز هذه المهمة هذه. فحتى لهنا شرحنا المهمات ديال الفاير باس، نتمنى أن الشرح يكون كان مفيد وكذلك تستافدوا. ما تنساوش غدا إن شاء الله تقوموا بتسجيل الدخول ديالكم وتحصلوا على اللحية. فحتى لهنا كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا المهمات كامله. فاللي ما فهمش شي مهمه فما عليه الا انه يخلي ميساج او رساله في لي كومونتير وان شاء الله نشرحوا له المهمه اللي ما فهمش. وكذلك ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا من هذا الشرح ديال المهمات، ونتمنى ان نكون فيدتكم ولو قليلا. فحتى لهنا كنضربكم موعد فيديو جديد، فكنقول لكم مع السلامه والى الملتقى ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.